إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين أعزائي المشاهدات، مرحبا بكم في فيديو جديد ديال قناة دروس وتمارين بطبيعة الحال، متخصصة باللغة الفرنسية السنة الثالثة إعدادية وكذلك السنوات الإعدادية وحتى الثانوية كذلك. بالنسبة للجداد مرحبا بكم في الفيديو، يعني الشرح مبسط بطبيعة الحال، واللي عندكم شي مشكل ولا شي درس ديروه في التعليق، راه دائما كان الاشاره كان يعني كان شوفوا كعالم. اذا اللي جداد مرحبا بكم، لا تنسوا الاشتراك في القناه ليصلكم كل جديد، وكذلك فقط مع الاخوان ديالكم حتى هما باش يستافدوا. بالنسبه لهذا الفيديو، اول درس هذا كيعتبر اول درس، بروميير درس، عفوا première leçon, la première leçon de troisième année de collège. يعني أول درس هذا بحال أول درس لا لتر كونفونسيال. لا لتر كونفونسيال بطبيعية الحال أولا نتعرفوا على هاد لا لتر. يعني هاد لا لتر يعني العناصر ديال لي زيليمون ديال لا لتر. يعني العناصر ديال لا لتر بطبيعة الحال أنا كنشوفو لي زيليمون ديال هاد لا لتر. إذا بداية يعني لي زيليمون بحال هادوك، يعني لي زيليمون دو لتر. مزيان، لي زيليمون تعرفوا لي زيليمون هي العناصر بطبيعة الحال، عناصر الرسالة. دابا حنا غادي نشوفو العناصر ديال لا لتر. لا لتر كتعرفوها، لا لتر هي يعني لتر انكم كتعرفوا لا لتر، يعني لا لتر هي بطبيعة تعرفوها الرسالة. هاد العام شوف، هاد العام في الدورة الأولى متعلق بلي لتر فقط. هاد العام بأكمله من البداية حتى النهاية ديالو متعلق الرسائل لي لتر. كاينه اللتر غادي نشوفوا الانواع ديال الرسائل، يعني الرسائل او يعني هاد السنه الثالثه يعني يعني في البدايه، يعني في الدوره الاولى، يعني دروس بسيطه جدا، بسيطه غير ما بغاش يجيب لا نوت ديالو. اذا لا لتر الرساله يعني انواع ديال الرساله. بدايه نتعرفوا على الرسائل. يعني قبل ما نتعرفوا على لي زيليمون ديال يعني العناصر ديال الرساله، عقلوا على لي زيليمون، دائما عقلوا على هذه الكلمه، وكذلك الكلمه اللي قلناها شرحناها عقلوا عليها، حيت غادي نحتاجوها وقدام ان شاء الله. بالنسبه لا لتر، اولا نتعرفوا على لا لتر. يعني عندنا سيدي لا لتر و لتر، غادي نذكروا غير الانواع ديالها، لي تيب دو لتر. يعني كاين ما نمشيوش بعيد، كاينه كونفونسيونيل. هذا واحد التمهيد فقط لهذا الدرس ديال لي لتر، واحد التمهيد للدروس ديال الدوره الاولى. هاد الخطوط اللي غندير لكم كونفونسيونيل، lettre conventionnelle. ثم كاينه لا لتر بيرسونيل، ثم كاينه لا لتر administrative، administrative يعني انواع ديال لتر، لا لتر اوفير الى اخره. كلشي هذا الشيء غادي نشوفوه في الدوره الاولى. اذا دابا غادي نبداو بلا لتر كونفونسيونيل. دابا كاين غادي نبداو بلا لتر كونفونسيونيل.
يعني اداريه، يعني بيرسونيل، يعني بحال يعني هي شخصيه بحال اللي قلتي اتفاقيه، ماشي بحال قلت اتفاقيه، وانما هذا كتعتبر ميساج يعني ديال الرساله. اذا اللي بغى ينقل هذا الشيء ينقلو ماشي مشكل، هذا واحد التمهيد فقط لا نطلقوا به في الدفتر ديالك ولا فشي وقت. يعني غادي نمشيو لي زيليمون ديال لا ليتر. يعني لي كاركتيرستيك، شنو هما لي كاركتيرستيك؟ يعني المميزات ديال الرساله. المميزات ديال الرساله غادي نشوفوها. اذا هذا غير التمهيد فقط، يعني بلا ما يخلق هذا الشيء، غير قلت لكم هذا الشيء اللي غادي نتعرفوا في هذه الدوره الاولى باكمله. ثم اذا نرجعوا لي زيليمون، لي زيليمون ولا بيان لي كاركتيرستيك ديال لا ليتر، يعني الرساله. لي كاركتيرستيك هما خصائص ولا المميزات اللي كيميزوا لنا انها هي الرساله. مثلا كنقرا واحد النص كيبين لي هذا كنقولوا انه رساله طبيعه الحال لا ليتر، ولكن شكون اللي كيبين لي انه هو الرساله؟ يعني عنده واحد المميزات او بيان لي كاركتيرستيك اون فرونسي. بمعنى لي زيليمون لي كاركتيرستيك، اولا في الرساله بطبيعه الحال غادي نشوفوا الرساله بالعربيه. الرساله بالعربيه يعني عندها واحد فورميل، يعني كيفاش كتوضع ياك. غادي نشوفوا العناصر ديال هذه الرساله. كاين المرسل ياك، كاين المرسل بحال كاين المرسل، ثم نزول هنا سمحوا لي مزيان. اذا الرساله بالعربيه، العناصر ديال الرساله كاين بحال المرسل، هذاك اللي صفت، رساله المرسلو مزيان. ثم كاين هذاك اللي خدا هذيك الرساله. يعني دابا المرسل صيفط لك الرساله، يعني شكون انا؟ مرسل اليه، مرسل اليه، او المتلقي اليه. مزيان، المرسل اليه. ثم كاينه واحد الحاجه اخرى، يعني المرسل. ثم كيكون واحد الحاجه علاش صيفطتي هاد الرساله، يعني كتسمى هذا حسن جدا، كيتسمى الموضوع ياك، وبيان الهدف ديال الرساله، يعني كتسموه الموضوع الموضوع ديال الرساله. ثم كاين كذلك يعني كاين واحد الحاجه كتسمى، دابا كنقول الموضوع، ولكن بعد هذاك الموضوع غير كندرجوه كنكتبوه، ولكن بعد منه كيجي النص ديال هذاك الموضوع، نص الرساله، النص ديال الرساله. ثم بعد النص ديال الرساله كيجيو داخل هذاك النص، داخل النص ياك، كيكونوا بعض التعابير، ولكن غادي تعرفوا عليها مازال. ثم كيكون توقيع المرسل، صافي. اذا هذه هي العناصر ديال الرساله بالعربيه. بحال حنا غادي نمشيو نديروها باللغه الفرنسيه. لا ليتر هي الرساله. شوف، اذا حنا غادي نشوفوا سميت المرسل بالفرنسيه صافي. اكس بي ديتور، اكسبيديتور. المرسل هو اكسبيديتور، صافي. اكسبيديتور يعني هو المرسل، هو اللي صيفط الرساله. مزيان. ثم المرسل اليه، يعني المرسل اليه هذاك اللي خدا هذيك الرساله. انا مثلا انا صيفط لك رساله، انا كنت السميه ديالي اكسبيديتور، والسميه ديالك ولا ديالك هو ديالك
ديستيناتور، ديستيناتير، هذا كذلك اكسبيديتور، هذا واحد السميه اخرى. اذا اكسبيديتور هذا واحد السميه اخرى اللي هي ديستيناتور دي مع اكسون، عفوا سهيت عليه. اذا ديستيناتير وبيان يعني اكسبيديتور هو ديستيناتور بحال يلا بغيتي هنا دير فيه اكسبيديتور مزيان، وغادي تما دير فيه ديستيناتور راه ممكن ديرو. ثم المرجع اليه هو ديستيناتير، ثم الموضوع هو صحيح هو لوبجي مزيان. ثم النص ديال الموضوع هو ماذا؟ نص الموضوع هو كور دو ليتر، كور دو يعني اي رساله يكون عندها واحد النص، الرساله دو لتر، كور دو لتر. ثم هنا توقيع المرسل هو ماذا؟ هو سينياتور فقط. هذه هما يعني العناصر ديال الرسالة. العناصر ديال الرسالة هما هادو اللي بغا يكتبوهم راه هما ضروريين في الدورة الأولى. هادو فاش غادي تدوزو الامتحان المحلي. إذا قلنا المرسل يمكن لك دير اكسبيديتور ديستيناتور مزيان. دابا غادي نجيو لا ليتر كونفونسيونيل، او بيان قبل ما نجيو للكونفونسيونيل غادي نمشيو نشوفو كيفاش كتوضع هاد الرسالة. إذا أولا غادي نجيو كيفاش كتوضع الرسالة، يعني طريقة وضع هاد الرسالة. إذا بالنسبة هذه مثلا ورقة ديال جوج، إذا هذه ديال لا ليتر باللغة الفرنسية. الرسالة إذا بما يمضي غير هذا الشيء اللي نشرح لكم مزيان. شوف إذا دائما أبدا بطبيعة الحال واحد الحاجة يعني كتكون الفوق، ما غاديش ننساوها في الرسالة، هي المكان ديال إرسال الرسالة، المكان، ثم التاريخ. إذا المكان كيكون كذلك في الرسالة، المكان سميتو ليو، نعم، ثم التاريخ لا دات صافي. هادو كيكونوا كذلك في الرسالة. إذا هنا الفوق شوف دائما هذه دابا حنا كنكتبو باللغة العربية. شوف دابا التاريخ كيكون هنا، شوف كيكون مثلا المكان ثم التاريخ. واش كتفهموا؟ هنا كيكون فيه المكان، كنخليو واحد المسافة هنا، ياك هنا في الجنب كيكون المكان التاريخ، ياك دائما. ثم هنا واش كيكون فيه؟ كيكون فيه المرسل يمكن
مثلا هنا كيكون فيه العنوان، يعني كذلك عنوان المرسل سميتو، يعني عنوان المرسل نكتبو هنا عنوان يعني ادغيس، يعني ادغيس ادغيس العنوان. يعني لتحت شويه، لتحت ديال هذا كنديرو فيه عنوان، العنوان المرسل تحت منه العنوان، ما كيكونش بعاد بزاف تحت منه العنوان. ثم كنجيو لتحت هذا المكان قدام العنوان هكا، ياك كندير فيه المرسل اليه. هنا ممكن تكون الهاتف، ممكن تكون جي اس ام كنقول الهاتف، ولكن العنوان مع الهاتف ديالو المهم. المرسل اليه كنجيو قدام العنوان، ياك كنديرو فيه المرسل اليه والعنوان ديالو حتى هو العنوان ديالو. صافي فهمتوا؟ هذه رسالة بالعربية، هذه اللي نشرح لكم يعني رسالة بالعربية. ثم هنا كيكون الموضوع تحت هذا العنوان، هنا في الجنب كيكون الموضوع وكتكون جوج نقط، ثم كتلقى واحد الموضوع هنا، يعني الكتابة كتلقى واحد الموضوع. بالنسبة لهذا يعني تحت الموضوع كيكون هذاك النص ديال الرسالة، نص الرسالة. ثم نص الرسالة في الجهة اليسرية ديالك هنا كيكون توقيع المرسل، صافي. وهنا في التحت ديال هنا داخل نص الرسالة في التحت كلشي في النهاية كيكون شي تعابير، ياك كتسميوها تعابير احترام، اللي كنسميوها حنا، يعني تعابير الاحترام هي تعابير الاحترام. تعابير ديال الاحترام كنسميوها حنا في العربية فورميل دو بوليتيس. راه كاين الدرس ديالو قلبوا عليه في الفيديوهات، ولكن قلبوا عليه راه كاين هذا الدرس فورميل دو بوليتيس، وبعض الرسائل راه كاين دروس ديالها في القناة. هكا كتوضع الرسالة بالعربية. نفس الشيء في بالنسبة للغة الفرنسية. سميت المكان غير كنعوضو، حنا كنكتبو من الجهة اليمنى اليسرية، ولكن بالنسبة للفرنسية لا كنكتبو من الجهة اليسرية لليمنى. مزيان سميت المكان سيدي كنجيو لهنا سميتو لو ليو. بيان هنا كاين ليو، يعني هنا كتجيو ليو، ثم كندير واحد إسلاش، هادي كنسميوها إسلاش، واحد العمود بعيد شوية يكون هذا، ثم التاريخ. سميت التاريخ لا دات. مزيان ها حنا يعني ثم كنجيو اش قلنا، كنجيو من الجهة اللي خاوية قبل المكان، هي هادي، ها واحد الجهة اللي كنزل شوية كندير فيه اكسبي، سمية ديال اكسبيديتور، نون ديكسبيديتور. اكسبيديتور مزيان. ثم كنديرو لتحت منه لادغيس، ممكن دير فيه جي اس ام، هي النمرة جي اس ام هكا، جي اس ام ادغيس هو هذا، والجي اس ام كيتكتب هكا، جي اس ام النمرة، كتكتب النمرة ديال المرسل. ثم هنا اذا قلنا قدام لادغيس ولا قدام النمرة هكا، يا اما هذاك اللي لتحت يا اما يكون فيه العنوان وهذا العنوان وقدام ديالو شويه، ولا الجي اس ام وقدام ديالو. هنا كاين الجي اس ام، يعني كنجيو لهنا اش كنديرو السميه ديال
ديس ديستيناتير ديستيناتير مزيان. ثم هنا في تحت نمشيو للعنوان، وتحت هذا العنوان ديال يعني هنا كاين ادريس كذلك ديال ادريس ديال راه عندي هنا واحد الحاجه ما كيكونش فيه بسيط، نحاول غير الشمالية ادريس هذا ما كتساع حتى تلقى شي لقطة. هذا غير قلت لي معاهم في الفيديو مش مشكل. مزيان ادريس نعم. اذا دابا شوف بالنسبه للادريس، ثم كاين بالنسبه يعني كاين الموضوع تحت هاد اسم، يعني تحت المرسل، انا المرسل تحتو كنديرو سميتو لوج. نمشيو هنا نشوفو لوجي ثم كدير العنوان ديال الرسالة. ثم هنا كيكون كو دو لتر نص الرسالة. ثم في التحت هنا كاين فورمول دو بوليتيس. فورمول دو بوليتيس راه قلنا لكم تعابير ديال الاحترام. امر منكم ان تقبلوا مني مثلا بحال فويز اغري مونسيو سيل فو بلي اكسبتي ما دوموند، يعني أرجو منك قبول هذا الطلب اللي إلى آخره. خير. ثم من تحت هنا يكون سيناتور. شوف نقول لكم هذا هي الفورميل ديال الرسالة، يعني هذا الرسالة دابا ها هي كيفاش كتكتب هكا الرسالة هكا باش كتكتب، هكا باش كتكتب. هذا الرسالة كونفونسيونيل هي هذه صافي. وكذلك هكا باش كتكتب يعني هذيك الرسالة ديال الادمنستراتيف. تبعوا معايا مزيان. بالنسبة إذا غادي نجيو هنا بالنسبة للجغوتيان، يعني بالنسبة للجغوتيان شنو هو الجغوتيان؟ هو استنتاج من هذا الشيء. إذا لا لتر كونفونسيونيل سمحوا لي واخا طولت معكم بغيتكم تفهموا واخا طولت هاد الفيديو بغيتكم تفهموا. انا راه ما يمكنش ليا نعطيكم شي فكره ماشي هي ديك شتي، خصوصا الاحرار. هادشي اللي درت كلشي ديال الاحرار، اغلبيه ديال الاحرار. اما راه هذوك المتمرسين راه عارف بانه عرفوا هادشي من قبل، عرفوا لو فورم دو بوليتيس ديال عرفوا لا فورم دو لتر وكذلك ديال الرساله. ولكن انا مشيت معكم هكا ليكم انتم باش تفهموا اللي كاين اللي كيفهموا اللغه الفرنسيه وكاين اللي كيفهمها. وبالنسبه للاحرار راه مزيان لهم هكا، ولكن غير شجعونا بالاشتراكات ان شاء الله، وبارطاجيو الاخوات ديالكم الى عجبكم الفيديو. راه كنت
نتمنى يكون الفيديو مزيان. بالنسبه لا ليتر كونفونسيونيل، باش نجيو نعرفوا لا ليتر كونفونسيونيل، بدايه كاينه واحد لا ليتر سميتها ادمينستراتيف. لا ليتر ادمينستراتيف، ليتر ادمينستراتيف. هاد لا ليتر ادمينستراتيف هادي مع هادي لا فورمول ديالهم بواحده بحال عرفتي شنو هو الفورمول ديالهم؟ يعني كيفاش كيوضعوا في الرسائل، يعني طريقه الانجاز ديالهم هكا، هذه الطريقه، وغادي نشوفوا ان شاء الله الامثله. هذه الطريقه هذه لا ليتر ادمينستراتيف مع هذه لا ليتر كونفونسيونيل بحال هكا كتوضع هذه وهكا كتوضع هذه، ولكن فين كاين الفرق؟ نقول لكم واحد القضيه. هاد لا ليتر كونفونسيونيل، هاد لا ليتر كونفونسيونيل واخا هاد لا ليتر ادمينستراتيف كاين الفيديو ديالها هنا ياك غادي تفهموا، ولكن هاد لا ليتر كونفونسيونيل كيفاش؟ هاد لا ليتر هي واحد الرساله، هي رساله ياك بين الشخص وماذا؟ والإدارة. باش تفهموا أكثر، هاد الرسالة هي هاد الرسالة ديال كونفونسيونيل هي الرسالة بين الشخص والإدارة. مثلا اشنو هو الاكسبيديتور؟ الاكسبيديتور هنا في لا ليتر كونفونسيونيل كيكون الشخص، وديستيناتور هذا يعني اكس، غندير لكم اكس يعني كتعني اكسبيديتور يعني المرسل، ثم ديس كتعني المرسل اليه. اذا الاكسبيديتور يعني هنا في هاد لا ليتر هو واحد الشخص، يعني شخص عام. ديستيناتير هي الاداره، واحد المدير ديال الاداره، مثلا مدير اداره ولا شي حاجه اخرى، مدير اداره ولا مديره ولا الشاف ديال شي شركه او بيان ان جورون بيان الى اخره. اذا هذه الرساله لا كونفونسيونيل هي واحد الرساله بين الشخص والاداره. شوف هي اذا لا ليتر conventionnelle est une lettre entre، يعني est une lettre entre، شوف est une lettre entre شخص، entre personne et administration. Et administration ou administrative. الإدارة هي هذه الرسالة بين الشخص والإدارة. هكا كتوضع مثلا كيفاش زعما، يعني هذا الشخص ارسل لواحد الإدارة. مثلا انت انا قريت مثلا فواحد المؤسسه ياك، مثلا واحد الثانويه وبيان الاعدادي، مثلا بقيت مثلا فواحد الاعداديه ياك، انا قريت في الثالثه اعدادي مثلا، ما كملتش الدراسه ديالو وخرجت، وانا مثلا بعيد، انا مثلا في برا، انا مثلا في اوروبا مثلا فرنسا ياك، انا في فرنسا، وفي العمل ديالي طلبوني الشهاده ديال الثالثه اعدادي، يعني نحضر الشهاده الثالثه اعدادي، ولكن انا تما بعيد. كيفاش غادي ندير؟ غادي نكتب واحد الرساله، غادي نكتب واحد لا ليتر، الرساله اكسبيديتور، غادي ندير السميه ديالي، غادي ندير السميه ديالي محمد تويوس، السميه ديالي هي هذه محمد تويوس ياك، ولكن ديستيناتير اش غادي ندير؟ غادي ندير مثلا ديريكتور
ديريكتور دو ليسي مثلا، ليسي ديال شي بلاصه، ديريكتور دو ممكن ندير ليسي او بيان ندير ديريكتور دو مثلا مؤسسات او الثانويات الاعداديه الرازي الى اخره. ممكن هذه المؤسسه ولا خير ديني ولا بحال الى اخره. اذا هي هذه ولكن لوبجي اش غادي ندير؟ لوبجي كطلب واحد الحاجه، لوبجي كطلب واحد الحاجه. ثم مثلا دوموند ان اوتوريزاسيون، دوموند مثلا لومبلوا، دوموند لومبلوا او بيان سيرتيفيكا. داكشي اللي قلنا سيرتيفيكا يعني سيرتيفيكا يعني هي شهاده، داكشي اللي كيكون عطا الشهاده يعني دوموند سيرتيفيكا. مزيان هكا ثم كندير الموضوع ديالي، كنبدا بواحد الاحترام، ثم كنكملو بواحد الفورميل دو بوليتيس، يعني هذاك تاع عباد لي الاحترام، ارجو منك قبول طلبي الى غير، ثم كنسني ثم من بعد. اذا هاد الرساله كونفونسيونيل هي واحد الرساله اللي كنرسلوها مثلا الادمينستراتيف الاداري، ادمينستراتيف او بيان ديريكتور مثلا، ديريكتور مثلا شي شيف او بيان ان جيرون اوكي. ثم مثلا كنطلب واحد الحاجه، دوموند مثلا ان امبلوا، دوموند سيرتيفيكا، ان اوتوريزاسيون، يعني هكا. هي الموضوع ديال هاد الرساله كونفونسيونيل، هذه هي الرساله. ولكن يعني فين كاين اختلاف لا ليتر ادمينستراتيف مع لا ليتر كونفونسيونيل. اذا غادي نشوفوا، تبعوا معايا مزيان. اذا تسمحوا لي واخا كنقطع لا فيديو باش ما يطولش الفيديو اكثر. اذا بالنسبه قلنا لا ليتر ادمينستراتيف، ليتر ادمينستراتيف هي رساله إدارية. هاد الرسالة الإدارية، شوف بالنسبة للريتر كونفونسيونيل هي هذه، كترسل من الشخص للإدارة. إذا في هذا الفيديو اللي جاي إن شاء الله غادي نشوفوا اشنا هو الفرق بين لا ليتر ادمينستراتيف مع لا ليتر كونفونسيونيل. لأن ما تنساوش الاشتراك في القناة ليصلكم هذا الدرس، راه مهم جدا. راه هذه القناة أدرى دروس وتمارين كتمنى لكم النجاح إن شاء الله، وتبعوا معها هاد الدروس بالسلاسل بالسلسلة ديالها بالتمارين إن شاء الله غادي نديروهم. إذا كنتمنوا أنكم تفهموا لا ليتر كونفونسيونيل. لا ليتر كونفونسيونيل هي واحد الرسالة كيرسلها الشخص ماشي الإدارة، كيرسلها الشخص للإدارة. ملي كيرسلها الإدارة كيرسلها للديريكتور او بيان الشاف، يعني المدير او بيان الشاف ولا الى اخره. يعني هي رساله بين الشخص والاداره. الشخص كيكون الاكسبيديتور يعني هو اللي يرسل الرساله، والاداره كتكون هي المتلقيه للرساله، يعني المرسل اليه. اذا كنتمنى تفهموا مزيان، يعني ليتر كونفونسيونيل يعني راه بسيطه. درت لكم الفورمول ديالها هنا، راه لا ليتر كونفونسيونيل مع لا ليتر ادمينستراتيف يعني ممكن غادي تقاربوا، ولكن في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نقول لكم الفرق اللي كاين، كيفاش غادي نعرف كيفاش غادي نعزل هذه من هذه او بيان هذه من هذه، كيفاش غادي يبين لينا كيفاش غادي نعرف ان هاد لا ليتر دابا راه الفورمول ديالها بحال هذه مع هذه بحال
ولكن شكون اللي غادي يبين لي انها لا ليتر كونفونسيونيل ولا لا ليتر ادمينستراتيف؟ اذا تابعوا مع القناه. شكرا جزيلا، كنتمنى لكم النجاح، كنتمنى لكم تفهموا. الا عندكم شي مشكل راه التعليق. الله يجزيكم بخير، تحياتي لكم وتبارك الله عليكم. وما نساوش ما تنساوش عفوا بارطاجيو مع الاخوان ديالكم، وكذلك اشتراك في القناه باش يوصلكم الجديد، وتابعوا معنا. وتحياتي لكم الى درس مقبل ان شاء الله. كنتمنى لكم انكم تفهموا هذا الدرس. شكرا.